ليه الطفل الرضيع لازم يبقى بيرضع بزاوية كده 45، ما يبقاش نايم فلات؟ علشان اللبن ممكن يدخل من خلال القناة المهوية للأذن اللي اسمها قناة ستاكيوس، لأن القناة دي بتقفل على سن الفطام، بتفضل مفتوحة، وسهل قوي نقطة لبن تدخل منها تعمل التهابات في الودان، تبص تلاقي الودن التهبت، عملت بتسقط زي صديد. خلي بالك ما ترضعيش طفلك وهو نايم مسطح كده، لازم يبقى بزاوية 45.